زعرور بعرور 56. سولفولي قديش شايلين الفلوس حتى تصفى النفوس وينور الفانوس يا ابو حظ المنحوس. واني قاعد ملبوس. احكي سرف جاي كانوا صديقي وعندنا مشكلة هل عرضها؟ مشكلتكم يمي واجيب لكم 1000 جني بس طلعوا فلوسكم ذني. حجي زرف كأنك على فلوس، انت بس حلنا مشكلتنا هاي يرحم على ابيك. مشكلتكم محلولة وراح افرحكم بهالهولة، وكم سوالفكم كلها هاي موجودة بهالشولة. حجي شرف انا حبسي وسان وابوها شات وياي فرشته تالف مني كيلو وين ذهب وشغل ماكو فلوس ماكو تعيين ماكو كل شي ماكو شكو ماكو. وانا حجي زرف واني مرتي هاجه وزعلانه وانا اطبخ واكنس وامسح ومقضيها بس شياش كباب. مجروح مجروح. ولك جوني تعال هوني ذول حيل تعبوني. يمه اهو هم هذول الهتلية. ولك هذول من تعرفهم؟ هذول كل ما يفوتون للحمام افوت وراهم وعينك لا شافت. زعرور بعرور وين البخور؟ وانت طارق زلزلة سالفتك مكيسه. وبالله ليش مكيسه ها؟ اذا انت يوم يم حنان ويوم يم جيهان وشهر بذربيجان، انت سالفتك عادل عبد المهدي ما يحلك ياها. ولك هذا الجني ايش ما اعرفه بسالفة اذربيجان. والله ما ادري ما ادري. وسالفة ابو سوزان شلون يحلها البرلمان؟ سالفة ابو سوزان من سابع المستحيلات ينطيها لهذا الجربان. تدري ليش؟ ليش؟ شايله طيبة قلب من هاي اللي يريدها قلبك. اويلي عليك اويلي عليك جني. يما الزلزلة شو ذولا خلوا على سوزان؟ ولا حلوا لي سالفة مرتي ولا سالفة الكباب. والله مو صوتهم، صوت اللي يجي هنا ويذب فلوسه يمهم. كذابين نصابين حيالين قفاصين. يمه ولك ذول شو بعرفهم عن 56؟ حجي زرف سالفتنا صارت مكشوفة وانت تدري صار لك شهرين ما مطيني الراتب، هذا شغلك بعد ما اريده. زين لا لا جني لا تعوفني. سولفولي شقد شايلين فلوس حتى تصفى النفوس ويعتلق الفانوس يا ابو حظ المنحوس وانخفت هالوجه. عيد ينور الفانوس. شوف وانا حجي زرف مرتي هاجة من البيت وزعلانه وانا اطبخ واكنس وامسح ومقضيها بس مجروح قلبي مجروح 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 قلبي راح يغني. لكن انت ايش بيك انت؟ مجروح قلبي والتعب بيا من نبات.